المطلوب هو صفع المتلقي، لطمه، جره من شعره باتجاه هاوية الحقيقة. المطلوب هو حرق الصالة بلهيب الاعتراف. لا تمثلوا، كونوا أنتوا. اغرفوا من جراحكم، غوصوا في ذواتكم، وعودوا إلى الجمهور بلؤلؤة المعرفة. انتوا عم تمثلوا حكاياتكم، عم تزفروا آهاتكم. أحرار، بدي إياكم أحرار. طاقة يا شباب، طاقة. هذا عرض لازم يكون مليء بالحب، مليء بالغضب، بالرفض، بالأمل. لازم تسيطر على المتفرج، لازم يصدقك ويحس انه حكايته حكايتك وحكايتك حكايته. هي الحكاية بين ايدينا سودا، بس لأنها سودا بتعطيك أمل. هي طاقة الأمل اللي بيعطيك إياها اليأس لما بتقرأ واقعك صح وبتعرف إنه ما عندك شي تخسره. يعني إما أن تكون أو لا تكون. يلا حبايبي، شوفوا شغلكم. بدنا نعمل كل شيء؟ كل شي. اوكي. ما توقفوا بدون إشارة مني. رح نجرب اليوم نعمل كل المشاهد بدون وقف. وطه ما لكن علاقة بطه، شوفوا شغلكم وبس. بس انا لازم اعرف اذا بينزل مكانه بشكل نهائي ولا ضلني مركز على ادواري. يا وسيم، شو بيفرق معك؟ انت حافظ كل الادوار، اشتغل اللي ملك عليه. طه صار له اسبوع ما عم يرد على موبايله. خلص يا جماعه، انتوا بتعرفوا لطه، مو هي اول مره بيختفي فيها. ايه بس هي اول مرة بيطلب مني انه ما عاد اتصل فيه، وكل مرة بيكون مختفي فيها بيكون صاير شي مو منيح معه. خلاص، بوعدكم بعد ما نخلص بروفا بعطيكم كل الوقت لتقلقوا عليه قد ما بدكم. واذا بتحبوا تبكوا كمان ما في مانع. شو مشاني انا؟ بلا كتر حكي. المشهد الاول. نيستا، جمورون. قمران ديفيل. فليتاتيل. فلوتاتيل. كيف فيني ساعدكم؟ تحكي عربي؟ يسعد الله. صباح الخير. صباح الخير. نحن انفرزنا جديد على ستوكهولم وحابين نغير. غيروا؟ ايه؟ صعب. اما انفرزت معنا على ستوكهولم ونحن ما بدنا نعيش مع امها. آسفة. أرجوكي، ماما رح توقف بوش حضنها. عم قل لك صعب كتير. شكرا كثير. لا لحظة، لازم ننتقل. ما سمعتي شو قالت؟ آسفة وصعب كثير. قالت صعب كتير، ما قالت مستحيل. على فكرة مايا، انت وحدة مجنونة. كتير منيح انك بتعرفني. يلا لكان تصرف على هذا الاساس ولا توقف بوشي بدي اياه. وأنانية. انت قمامة. عم تقولي لي يا مايا انه قمامة؟ لك انت حيوانة؟ انت حشرة. اي ممكن تطلعوا لبرا تحلوا مشاكلكم؟ جرثومة. انت واحد شرابات ريحتهم طالعة. شحاطة. جبان. انت يا علاء واحد جبان. مايا عم تقولي لي لإلي جبان؟ ماشي. نيستا كمان ما رح نطلع من هون لننتقل على الشمال. على الشمال؟ ايه نعم. حدا بيطلب ينتقل على الشمال؟ المجانين اللي مثلنا. ليش؟ لحتى نكون بعيدين كتير وماما ما كتير تزورنا. ليش كل هالقد خايفه من امك؟ لأنه ماما ما رح تخلي طريقة لحتى تفرقنا فيها عن بعض إلا بتعملها. هي مو حاببته العلاء لأنه علاء معارض، وأمي مع النظام. لك كانت رح تجوزني لابن خالتي الدكتور الموجود بألمانيا. مايا لا تجيبي سيرته لهاد. أنا رفضت وحاولت الانتحار، بس من وقتها وهي عم تحاول تعمل أي شيء لتفرقنا فيه عن بعض. وأنا بصراحة تعبت من هالحالة. أنا بدون علاء ما في أعيش. علاء كل شيء بالنسبة إلي. وأنا بدون مايا ما فيني أعيش. مايا كل شيء بالنسبة لإلي. علاء أنا مالي غيرك. مايا أنا مالي غيرك. ممكن تطلعوا لبرا احسن ما اطلب لكم البوليس؟ بوليس؟ شكرا كثير.
خلص حبيبتي باخدك لهنيك الزيارات. بعدين لا تنسي هون بستوكهولم برد اقل، حياه اجتماعيه اكثر. بعدين هون الايام جايتنا، بكره بنلاقي فرص شغل. عنا رفقات هون، لك هنيك ما في بشر اصلا، ويمكن ما في حجر. ميوش، مشاني تنسي هذا الموضوع. وهلا عازمك على اطيب سندويشه فلافل عند عمك ابو عبده. يلا اعطيني رقم. مايا قالت بوليس. هات رقم. راسك مثل الصخر. هي نستا كمان. نحن ما بدنا ننتقل على الشمال بسبب امي. نحن بدنا ننتقل لانه انا عندي حلم. بلش الحلم من يوم تخرجي من كلية الفنون الجميلة. وقتها اجى لعندي الدكتور وقال لي انتي لازم يكون اسمك اورورا مو مايا. قلت له شو يعني اورورا؟ حكالي شو يعني الاورورا وقال لي انه الوان لوحاتك مثل الوان الاورورا، وانه الاورورا بتخبرك حكايات كتير بس بالالوان. انا لما شفت الاورورا على النت اول مره ما صدقت انه هي حقيقه، لانه السما كانه قلبت مثل مره حلوه كتير وكبيره كتير اكبر من اي شيء. معقول يكون هذا حقيقه؟ مستحيل. وصرت تابع الفيديوهات اللي بتنقل هي الظاهره مباشره، وشوي شوي صارت القصه عندي هوس. اورورا ربة الفج، اخت هيليوس اله الشمس، واخت سيلينا الهه القمر. حينما احبت اورورا الشاب تيثونوس ذهبت الى والدها جوبيتر كبير الالهه وطلبت منه ان يعطي لحبيبها الخلود، وهددته بانها سوف تفضح سر عشيقاته لزوجته جونو القاسيه، فانصاع لها، لكنه ايضا خدعها، فقد منحه الخلود لكنه لم يمنحه الشباب الدائم. وحينما بدأ الشيب يخط في مفرقيه والوهن يفت عضديه، شعرت أورورا تلك الحبيبة القاسية بأنه بالرغم من عشقه لها سيكون عبئا ثقيلا عليها، فحولته إلى جندب. وحينما عشقت زوج كاهنتها بيروكريس خيلت لها أن زوجها الصياد يخونها، فجعلتها تختبئ له بين الحشائش لتراقبه عن بعد، فظن أنها حيوان مفترس فقتلها برمحه. وكان هذا انتقام أورورا لأنه رفض عشقها. مدام، اليوم هون بمركزكم اكتشفت من الخريطة انه في كامب بمنطقة بتصير فيها هي الظاهرة. قررت انتقل لهني. بدي اشوف الاورور، بدي اعيش تحت سما ملونة غير السما اللي بعرفها كل عمري. سنيلا مدام، سنيلا. بدك تروحي على هاب برندا؟ تمام، هبرندا. شكرا كثير يا مدام، عن جد تاكسوميكي. تاكسوميك يا مدام. هدول لك. تاكسوميك. شكرا. هيدو. نستا اللي وصلت على البرندة صادف نفس وقت ظهور الأورورا. نزلت من السيارة وقبل ما أفوت على الكامب وقفت لأتفرج على الأورورا.
وقفت دقيقة واحدة بس. خلال هي الدقيقة الهوا اللي عم اتنفسه صار جليد، وفهمت إنه هي آخر مرة رح أشوف فيها الأورورا. فتت على الكامب وما عاد طلعت 10 شهور. هالبرندة طلعت كوكب تاني غير الكوكب اللي نحن عايشين فيه. عشت بهالبرندة 10 شهور، متت بهالبرندة 10 شهور. برد، صمت، ولا شي. برد لدرجة إنك بتبطل تحس بالبرد. صمت لدرجة إنك بتخاف من أي صوت ممكن تسمعه فجأة. ولا شي، عن جد ولا شي. 10 شهور أنا ما قدرت أطلع من الغرفة. البرد هنيك مو بس بجمد الجسم، لا، بجمد المشاعر كمان. 10 شهور ما شعرت بشي، ولا شي ولا شي. 10 شهور أنا عايشة على التخت ولا عم حس بشي. ونسيت الأرورا، ونسيت ليش أنا هون، ونسيت ليش مع علاء. تجمدت ذاكرتي. فيني أقول إني لمدة 10 شهور كنت شبح. وعرفت إنه اللي كان بدي إياه هو مجرد وهم. أنا ما بدي أعيش تحت سما ملونة، تحت سما غير السما اللي بعرفها. أنا بدي أعيش تحديداً تحت السما اللي بعرفها. بدي شمس، من قلبي عم أقول بدي شمس شمس شمس. بدي شمس لأنه البرد بجمد لي دمي، ولما البرد بجمد لي دمي بطل فيني أتحرك، ولما بحس إنه ما فيني أتحرك بحس إني عاجزة، ولما بحس إني عاجزة بحس إني خايفة، ولما بحس إني خايفة بطل حس بشي، ولما بطل حس بشي بطل افهم شي، ولما بطل افهم شي بخاف، ولما بخاف بيجي لموت، ولما بيجي لموت ما في موت، ولما ما بيكون فيني موت بخاف، ولما بخاف بيجي لأهرب، ولما بيجي لأهرب بضيع، ولما بضيع بلاقي حالي مشلولة، ولما بلاقي حالي مشلولة بستسلم، ولما بستسلم بخجل، ولما بخجل بهرب، ولما بهرب بضيع، ولما بضيع بخاف، ولما بخاف بيصير بدي شمس. فينا نوقف شوي هون؟ لا حبيبي، ما معنا وقت. أنا في عندي مشكلة هون. المشهد اللي بدنا نعمله هلا صعب بالنسبة لإلي، ونحن أصلاً طالعين من مشهد ما سهل. يعني لازم يكون في فاصل بين المشهدين. اخترع لك شي شغلة فانتازية مثلاً. قلت لي فانتازية؟ إيه؟ بتذكرني ببداياتي. بس أنا بداياتي كنت أقدر الفرصة اللي بتجيني واشتغل. كنت اشتغل بضمير وما زعل المخرج الكبير يلي سمح لي شارك بعرضه. ليش؟ لأني كنت صغير وحفيت على ما لاقي الفرصة. لأني مثل ما بتعرف لما بلشت كنت لاجئ مثلك، وكان بدي سنين كتير لأعرف مثل أو أخرج باللغة السويدية، وإجاني مخرج عم يعمل عرض باللغة العربية. فشو بعمل؟ شو بتعمل؟ ارفع ايدك لمستوى راسك. إيه؟ خلي الكف مواجه الوش بمحاذاة التم. ها. قرب ايدك من وشك. ها؟ الأصابع مضبوبين. بوس ايدك بالوش. لا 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 لا، مو هيك. خلي الشفايف يجوا على الأصابع. أوكي. أيوة، تمام. وهلا قلبها على قفاها مرة تانية وبوسها بنفس الطريقة. تمام. منكرر العملية 5 مرات باليوم. تابع شغلك يا ابني.
بفهم من هالحكي انه في احتمال طه ما يرجع. بكفي حكي فاضي، اشتغلوا. ناموا الولاد، ما بدك تفوت؟ شوي تاني بالحي. مالك بردان؟ صار لك ساعتين قاعد برا. بدي دخن. بس هيك رح تقضي كل عمرك على البرندة. بتعود. انت اصلا ما كنت تدخن هالقد. زايد تدخيني عن اول. يمكن لانك اشتقت لي. على الاغلب. شو في؟ انت اشتقتي لي؟ طبعا طبعا حبيبي. إيه مالي شايف هذا الشيء. عمار شو في؟ هلا انت بدك تقولي لي شو في؟ انت مانك على بعضك. استقبالك اليوم لنا بالمطار كان كثير غريب. ما في شيء، شوية تعب، انضغطت بالوقت. كان لازم روح على المدرسة وكان لازم اطبخ وكان عندي موعد بمكتب العمل. قلت لك هذا الحكي. ايه بس انا ما اقتنعت. يعني انا عم بكذب؟ ملامحك بتقول انه ما في شيء ما طبيعي. ان اجينا ولا ما اجينا عادي، ما حتفرق معك. عمار هلا هيك بدنا نقضي اول ليلة مع بعض؟ صار لي سنة ونص مو شايفتك. لك قولي لحالك هذا الحكي. انا ماني مصدق. صار لك سنه ونص عم تستني اللحظه اللي تستقبلينا فيها بالمطار، ولما بتجي هي اللحظه كانك زعلانه وانه يا هدى شو بك؟ مضغوطه لازم اطبخ. يعني من كل هالحكي ما علقت غير عند الطبخ؟ لك انا اذا بغيب يوم عن المدرسة ضل شهر ما بفهم شيء عن الانسة، ومكتب العمل بيقطع من المصاري اللي رح نعيش منها. كنت بفهم الحكي لو ماني شايفك. لك شوفي حالك كيف. لك الضحكة الوحيدة اللي شفتها على وشك أول ما وصلنا على المطار كانت كذب. بتعرفي ليش؟ لأنه أنا بعرفك كثير منيح لما بتضحكي من قلبك. عمار منتبه لحالك شو عم تحكي؟ صار لي ساعتين واقف على البلكون لحتى ما انفجر واحكي، بس أنت ما بدك تتركيني بحالي. تكرم، رح اتركك، انا فايته نام. ما رح خليك تفوتي. ما رح تدخلي لبين ما أفهم منك شو القصة. انا تجمدت، خلينا نفوت نكمل حكي جوا. بدي دخن. شو بدك تفهم؟ بدي أفهم شو صاير معك بغيابي. انت بتعرف اللي صار معي بغيابك. أنا ما بعرف شيء. عمار حرام عليك، انا طلعت من بيت اهلي لبيتك وبالحالتين كنت مفتته، كل شيء يجيني على الجاهز. لاقي حالي لحالي بالسويد. بدي اتعلم لغه ولاحق اوراق واقامه واعمل لم شمل بعد رحله تهريب عشت فيها خوف عن عمري كله. هذا اللي صار معي بغيابك. سنة ونص وأنا عم بنتقل من كامب على أوتيل ومن أوتيل على غرفة ببيت ناس ما بعرفهم. شو أحكي لك كمان؟ شو أحكي لك؟ هذا اللي صار معي بغيابك. بس هذا كله بيقول إنه أنت لازم تكوني مبسوطة بشيتنا. عمار أنا مبسوطة. مبسوطة؟ بس تعبانة. شلون يعني؟ لك ما أنت تعبك كله مشان هاي اللحظة. مزبوط، تعبي كله مشان هاي اللحظة، بس اللي صار إنه هذا التعب غيرني. أيوة، وأنت قلتيها هذا التعب غيرك. هدى اللي شفتها اليوم غير وحدة، بعيدة كثير وباردة لك حتى أحيانا حسيتك كذابة. عمار أنا هدى عم تقول عني كذابة؟ احكي لي لك شو القصة؟ لا تصرخ. بدي صرخ. لك خلص هلا الجيران بيطلبوا لنا الشرطة. لك خلع على الجيران وعلى الشرطة. طيب اهدى. عمار شبك؟
عملتني كذابة ومخبية شي خطير بس لأنه لقيتني تعبانة شوي يوم اللي وصلت. يا سيدي تعبانة. هذا بدل ما تقلي رح شيل عنك وريحك، جاي عم تشك فيني وتقول إنه مخبية عنك شي. انت بتعرفي منيح انه انت رح ترتاحي ورح شيل عنك، بس كمان لازم تعرفي انه من حقي اتفاجئ من طريقة استقبالك لإلي بالمطار. أنا قلت لك اللي صار معي بغيابك. مثل ما انت تعبتي نحن كمان تعبنا. هلا يمكن انت تعبتي اكثر، بس انت كمان لازم تعرفي انه غيابك كثير عمل فينا. لازم تعرفي انه نحن ما كنا عايشين، كانت حياتنا واقفة بلحظة اللي رحتي فيها. لك كانت حياتنا هي حلمنا بانه نخلص لمشمل ونجي لعندك لهون، وخوفنا انه هذا الشيء ممكن ما يصير. ممكن ما ناخذ فيزا، ممكن تنزل لها شي قصيفة هاون على البيت ونموت. انتظار. فما تلوميني اذا بعد كل هذا الانتظار اتفاجأ من طريقة استقبالك لإلي بالمطار. عمار أنا كثير بردانة، يا أما خلينا نفوت لجوا يا أما ضمني. أنا عم روح عند دكتور نفسي. شو؟ ليش؟ من الأسباب اللي كنت عم تقولها. ما في شي عم يخليني مبسوطة، كل شي عم شوفه عادي. ما بدي شي. الشي الوحيد اللي بدي إياه إنه ما حاكي حدا ولا حدا يحاكيني، بس هيك. هي بدها دكتور نفسي؟ شو بدها لكان؟ ما بدها شيء، هذا بس لأنه كنا بعاد عن بعض. تسمع بالاكتئاب؟ طلع عندي اكتئاب. شو الغريب بالموضوع؟ عم قلك اكتئاب. لك ما طبيعي كلياتنا يكون معنا اكتئاب. شو بدك بعد كل اللي صار معنا؟ يطلع معك تأبيد سخونة مثلا؟ لا، الاكتئاب مرض حقيقي وله علاج. اوكي وانت طلع معك هذا المرض، ومشان هيك اليوم ما استقبلتينا بالمطار مثل ما كان لازم تستقبلينا. هلا انا فهمت عليكي. مزبوط. قبل شوي كان ما عندك وقت، وهلا طلع معك اكتئاب، واذا بقعد بنخشك كمان شوي لقدام بيطلع لي ما هدول الشغلتين مرتبطين ببعض. شو طلع كمان؟ شو كمان؟ شو طلع معك شغلات تانية؟ الحق علي أنا اللي عم حاول أشرح لك. وأنا الحمار المتخلف اللي ما عم بفهم عليكي، وحضرتك هلأ عم تعاني من غبائي. لك عمار شبك ولا شيء. سلامتك. ما في شيء. تتذكري وقت طلعتي من الشام كان في شغلة واحدة بس مخوفتك وكنتي بس عم تحكي عنها، هي انك خايفة مع الوقت بطل حبك، لأنه البعد ممكن يأثر على علاقتنا، لأنه أنا ممكن أتعرف على شي وحدة تانية بغيابك تعوض الفراغ اللي أنت تاركتيه. هلا شو عم بيصير؟ تفضلي. بعد سنة ونص جاي أنا عم حاول أفهم منك ليش مانك مبسوطة بجيتنا؟ ليش لا تدخل الحب بالقصة؟ لك ما هو كل القصة. لك لو في حب كنتي هلا حتكوني أسعد بني آدمة بالدنيا، لأنه بجيتي ما عاد في سبب لا للتعب ولا للكآبة. أبداً ما عاد في سبب، والدليل هذا الحديث العجيب اللي عم تحكيه. تصبح على خير. قبل ما تفوتي، مين دكتور عم تروحي لعنده؟ دكتور سويدي. بأي لغة عم تحكوا؟
بالإنجليزي. ومن امتى عم تروحي لعنده؟ من 3 شهور. وليش ما خبرتيني من قبل؟ شوف ردة فعلك على القصة. كل امتى عم تروحي؟ كل أسبوع. وين؟ عنده بالعيادة طبعا. وقديش عمره؟ 34 سنة. حليوة كتير وطويل، بيفهمني وبيصدقني شو ما حكيت. أنا كتير بكون مبسوطة لما بروح لعنده، وهو كمان بكون كتير مبسوط لما بيجي لعنده. أحياناً بيسرقنا الوقت لما بنكون مبسوطين بالحكي. تخيل، بيسرقنا الوقت بس لأنه بنكون مبسوطين. هدى، انت شو عم تحكي؟ ليك عمار، رح أعطيك وقت تفكر. يا أما بنعتبر هذا الحديث ما صار، يا أما بتطلقني. ما عم تزبط معي لحظة الحضنة. معقول بتفكري بهالطريقة وانت ممثلة محترفة؟ مو المشكلة بالحضنة، معقول تفهم قصدي هيك وانت مخرج محترف؟ قصدي ما عم تطلع مبررة. طبيعي ما حتطلع مبررة، لأنك مو فهمانة أصلاً منطق الشخصية اللي عم تمثليها. ممكن تفهمني حضرتك شو لازم أعمل؟ شغلتك تشتغلي، اشتغلي. من شوي كنت عم تقول كونوا أحرار. شلون بدنا نكون أحرار وأنا مجبورة أعمل لحظة ماني مقتنعة فيها؟ يعني شو مناسبة تقول له ضمني؟ بعدين في سؤال مهم كتير، إذا هو ضمه ليش ليرجع بعد شوي من محل ما بلش؟ يعني بهاللحظة برد، شو اللي رجع سخنه وصار يتهمه بالخيانة وهو أصلاً عم يخلق بهذا العلاقة اللي عم يحكيه، وبتجي بتقول له ضمني؟ يعني هذا اسمه ابتزاز عاطفي، وهي ما أنا بحاجة تبتزه عاطفياً. أصلاً ما عندها قدرة إنه تبتزه عاطفياً، ما هيك؟ هيك. بس يعني تخيلي معي، إذا طلعنا أنا وأنت هلأ لبرات المسرح ندخن سيجارة، وكان برد كتير، وأنت مو لابسة جاكيت، وإجيت خبرتك إنه نحن مضطرين نتخلى عنك بالعرض لأنه ما في ميزانية إلا لممثلين 2 بس، برد كتير، وجيتي قلتي لي ضمني. وقتها أنا رح ضمك، لأني بعرف منيح إنك ما عم تبتزيني عاطفياً. صح؟ صح كتير. فإذا يرضى عليك اشتغلي. المشهد الثالث. لا، انا ماني حافظ على المشهد الثالث. مو انت قلت لي انه هذا المشهد رح يتسجل تسجيل؟ امتى انا ما حفظته؟ اوكي، انا بعمله مع نورا. لا، حدا قال شيء؟ انا سمعت كلمة لا. هي من برا من برا؟ ايه. اوكي يلا منبلش. شكلك ناطرتيني. ايه ناطرتك. شو بدك؟ بدي اياك تختفي من حياتي. ما رح اختفي من حياتك، لا تحلمي. انا ما عم احلم، هذا امر. انت مسكينة، انت ما فيك تأمري حالك. كيف عم تأمريني؟ لا، انا في أأمر حالي. هو امرك. شو عم تعملي بستوكهولم لكان؟ انا مع زوجي. انت ما بدك تكوني بستوكهولم، انا بدي اكون مع زوجي. انت بدك تكوني بالشام. اكيد بدي اكون بالشام، بس ما بقدر. ليش؟
بخاف. كذابة. ضليتي عايشة بالشام 5 سنين، كنتي سعيدة أكثر وما كنتي خايفة. لا، كنت خايفة بس تعودت. يعني ما كان في خيار تاني قدامي، كان لازم كمل حياتي. ما كان في عريس. شو ما كان يكون الخيار ما كان موجود. كنت خايفة كتير مثل كل العالم، بأي لحظة ممكن تنزل عليك قذيفة، بأي لحظة ممكن تنخطف أو تعتقل أو تنقتل. لو كان العريس ناوي يضل بالشام كنتي حتضلي معه؟ أكيد كنت رح ضل معه. القصة مو قصة خوف، القصة انك ريشة، ريشة مسلمة حالك لكل شي حواليكي، النسمة فيها تحركك مثل ما بدها. صح؟ لا مو صح، أنا قوية بس ما كان فيني أعمل شي. شو يعني قوية إذا ما فيك تعملي شي؟ إيه، كنت عم استنى العريس لأنه كان بدي أطلع بأي طريقة من بيتنا. بدي أخلص من العيشة مع أبي وإخواتي الشباب. بدي أخلص من العيشة ببلد عم تحترق. كأنه مو بلدك هي اللي عم تحترق، وكأنه مو أهلك هدول يلي تركتيهم بالبلد اللي عم تحترق ونفتي بجلدك، وفوق هاد عم بتنقي. مو عاجبتك سويد؟ سويد برد، اللغة السويدية صعبة، وما عندك رفقات، وحيدة دائما، مصرة تضلي ضحية. إيه، مثل ما عم تقول أنا ريشة، ما عندي أي وزن. انت هيك بدك، انت هيك بتعرفي تعيشي وبس. ممكن يكون كلامك صح، بس هاد كله ما أنا اخترته. هاد بلش معي من أول لحظة بحياتي، من اللحظة اللي تقرر فيها إني بنت، إنه اسمي ريهام، إني بنت مساعد أول بالشرطة من عيلة فقيرة ومتدينة، إنه كل إخواتي شباب، وإنه أمي ماتت، إنه ما عندي إخوات بنات. هاد كله ما أنا اخترته. عم تكفري؟ أنا ما بكفر. انت بتعرفي ليش بتخافي مني؟ لأني بعرفك، بعرف شو عملتي من لما جيتي على هالدنيا، وشو فكرتي، وشو حسيتي. بعرف كل شي. استسلمي لي، استسلمي لي مثل ما استسلمتي لكل شي. اتركني بحالي، الله يخليك اتركني بحالي. لا تحلمي. ليش؟ لأني بحبك. أنت بتحب؟ لك كيف فيك تحب وتخوف؟ كيف بتخافي مني وبتأمريني؟ أنا قررت ما عاد خاف منك. كتير منيح. فإذا شو المشكلة؟ ليش بدك يعني روح؟ المشكلة إنك مزعج ولأني بكرهك. لا لا لا، ببساطة لأنك بتخافي مني، ولأنك بتعرفي منيح إني أقوى منك. لا خلص، ريحي حالك وحاجة تضيعي لنا وقتنا. شلحي شلحي شوي شوي. وسخ وسخ. وانت كمان وسخة.
أنا موافقة إني أشلح، يلا. بس بشرط فرجيني حالك. أنا ما بينحط لي شروط، بس على فرض وافقت. أنت جاهزة؟ جاهزة. أنا بقرر إمتى بظهر. يا أما بتظهر يا أما بتختفي. ليش بدك ياني أظهر؟ بدي أعرف إذا أنت حقيقي ولا لا. شو بيهمك إذا أنا حقيقي أو لا؟ لك إذا أنت حقيقي معناتها أنا معي حق خاف منك. شو رأيك أنت؟ أنا حقيقي أو لا؟ بالأول كنت مفكرتك حقيقي، بس بعدين بلشت شك. مزبوط. أنا لاحظت هالشي عليكي من لما بلشتي تروحي عند الدكتور. إيه، بس أنا هلأ متأكدة إنه أنت مو حقيقي. فإذا ليش بدك ياني أظهر؟ لسه في مجال للشك؟ هذا اللي فادك فيه الدكتور؟ إيه، منيح. يلا تفضل اثبت لي إنك حقيقي. إذا ظهرت رح أقتلك. ليش؟ أنت رح تطلبي مني أقتلك، وأنا رح لبيكي بكل سرور. ليش؟ هيك اللعبة. ما حدا شافني وضل عايش. ما أنا من وقت اللي عرفتك وأنا ميتة. يمكن أقتل حالي أحسن. أنت حرة، احسمي أمورك وأنا جاهز. وأنا جاهزة. أنت متأكدة أنت جاهزة تموتي؟ مثل مو جاهزة أعيش، بس غير هي العيشة. رح دق الباب، معك دقيقة، يا بتفتحي وبتشوفيني يا أما بتخسري الفرصة وبضل ملازمك للأبد. إذا شفتيني رح تطلبي مني أقتلك، ورح أقتلك. اقتلني، أنا جاهزة موت قد ما أني جاهزة أعيش، بس غير هي العيشة. أنا جاهزة موت قد ما أني جاهزة أعيش، بس غير هي العيشة. أنا جاهزة. شوفي، ليش حامل السكين؟ يا الله يا ريهام، ما كنا نخلص من هالقصة. والله تعبتي وتعبتيني معك. خلص، المرة واحد خلصنا. يا سلام، شو هالأداء الرائع يا نورة. شفتي شلون بيكون شغلك أحسن لما بيكون معك شريك أقوى؟ شريك بيفهم عليكي، شريك بيعرف إمتى بيعطيكي وإمتى بياخد منك، شريك ما بيتركك وبيمشي، شريك بيضل معك للآخر، بيوصلك لوين ما بدك وإنتي مبسوطة. وين طه؟ ايه طبعا فيك تطلعي تاخدي سيجارة، هذا بس لأنه شغلك كان كتير منيح لبين ما نخلص المشهد الرابع. يلا شباب منبلش. لك أنا ما عم أسألك اطلع دخن سيجارة، عم أسألك وين طه؟ اوكي احسن بلا سيجارة، مننتقل للمشهد الرابع.
صباحي. يسعد صباحك. شو صرت عم تشرب القهوة؟ وأنا كمان. مو نايمة منيح، كل الليل عم نام وفيق، شي كوبسة وشي من صوت القصف وشي ما عم بعرف ميز بيناتهم. بتصدق إنه مرات ما عم ميز إذا كان هاد كابوس أو حقيقة، وما تفرق معي، عم أرجع نام. أحياناً بتحس اللي عم يصير مو حقيقة، كابوس، كابوس ورح يخلص. عن جد عن جد هلا نحن بهاللحظة عم نحكي مع بعض سكايب، انت بالسويد وانا بالشام. والله عم تطلع معي افكار بتخوف. انت ما عم تحكي، احكي. ما عندي شي اقول. ليش اتصلت لكان؟ سكر. انت سكري. شو صاير لك؟ سمعت انه ممكن تطول سنة لتاخذ اقامتك، معقول؟ لا لا لا. لا لا لا، المحظوظ بياخذ اقامته بسنة. شو عم تضحك علي؟ كل الناس بتعرف انه بالسويد الاقامة بتطول، بمحامي بلا محامي، كبير صغير كله نفس الشيء. رح اخذ اقامتي باقل من سنة. فاهم؟ اذا اخذتها باقل من سنة اللي بدك اياه. بنروح على باريس مع بعض قبل ما تجي على السويد وبوسك تحت برجي. واذا اكثر من سنة بنروح على باريس مع بعض قبل ما تجي على السويد وبوسك تحت برج ايفل. ما بعرف منين بتجيب هالتفاؤل. ان شاء الله. ما صار لي شهرين وعفت سماي من النطرة، بدك يعني انطر كمان سنة؟ صحيح شو بدي اقول لك؟ امبارح حسيت رهف زعلانة شوي. شكلها حاسة انك مو مرتاح عندن. الله يخليك لا تحسسها هيك، والله هي وجوزها كتير مبسوطين فيك. قولي لها انه انا كمان مبسوط فيه، بس قولي لها القصة ما فيها انه انا بشتاق لك. ما بقدر. يعني شلون بدي اقول لبنتي انه ابوكي زعلان لانه مشتاق لي؟ انا يمكن موت. بعيد الشر عن قلبك. اذا ما كنت متفائل بموت، مشان هيك بضلني متفائل. معلش حبيبي، اهم شي ما نندم، طلعتك كانت الخيار الصح. هي كانت خيار اصلا. على فكرة انت مو بالسويد، وهلأ ما عم نحكي مع بعض سكايب. هذا بس كابوس، كابوس بشع وطويل كتير. قال انت بالسويد وانا بالشام، وانا عم بستنى لتاخد اقامتك. وهذا سكايب كان اخر سكايب بيناتنا. انت رح تختفي فجأة، ورهف رح تسكر الموبايل فجأة، ورح تفتحه بعد اسبوع وتخبرني انك متت. رح ازعل كتير، لانه ما رح اقدر بوسك ولا غسلك ولا ادفنك، لاني بالشام. بعدها اجيت تهريب على السويد. قبل ما اوصل على السويد رحت زرت اختي بباريس. قال لانه انا وانت كان حلمنا انه اول ما نعمل لم الشمل نروح سوا على باريس ونبوس بعض تحت برج ايفل. على فكرة أنا حابة إنه أول ما نعمل لم الشمل نروح سوا على باريس. وموضوع البوسة نحكي فيها بعدين. المهم بس وصلت على السويد
بروح بزور قبرك، وبدل ما أبكي بصير سب عليك إنه أنت واحد حيوان وما بتفهم. شلون هيك بتروح وبتتركني؟ آسفة حبيبي، هذا كله حكي كوابيس بس. مظبوط، هذا كله محيا على كابوس. لكان احكي، ما عندي شيء. ليش اتصلت لكان سكر؟ بدي اتفرج عليكي، بدي اسمعك. الله يخليك، بلاها هالحركات، مو ناقصني اسباب لاشتاق لك اكثر. خلص ما لك، حاكي كل بس. باي باي. سعدي صباحك. يسعد صباحك. شو؟ صرت عم تشرب القهوة؟ أنا كمان. ونايمة منيح، كل الليل عم نام وفيق، شي كوبسة وشي مش صوت القصف وشي ما عم بعرف ميز بيناتهم. بتصدق أحيانا بحس إني عم يصير مو حقيقة، كابوس كابوس، ورح يخلص رح يخلص. لحظة فينا نحكي شوي؟ بهمنا نعرف شو قصة طه وليش غايب. أنا ما عندي شيء أقوله عن قصة طه، أنت مطلوب منك شغلك وبس. أنت ما فيك تجبرني على شيء. فيني أجبرك على كل شيء. لك خلص يا جماعة، والله ما بيصير هيك، اهدوا شوي. أنا ماشية. نورا، طه انسحب من العرض، كان بده يسحب قصته من العرض كمان. أنا قلت له أوكي، رجع لي مصاري وأنت حر. وطبعا هو ما فيه يرجع لي المصاري. اقترحت عليه إنه ياخذ كامل المبلغ مقابل يبيعني حكايته. طلب مهلة للتفكير،
خلصت المهلة والأستاذ ما بين، اختفى. أنا مو مصدقتك. طبعا مو مصدقتيني أكيد، لأنه ما رح تقدري تصدقي إنه تركك ومشي. ما رح تصدقي إنه باع حكايته بدل ما يكمل التحدي ويحكيها للناس، لأنه مشكلته الحقيقية الوحيدة هي إنه جبان. أنت ليش هيك عم تعمل؟ والله سؤال قوي يا ست نورة. أنا ليش عم أعمل هيك؟ ليش عم ضيع وقتي مع أولاد ما بيعرفوا قيمة الفرصة اللي إجتهم؟ لما أنا قررت أعمل مسرحية باللغة العربية، وقررت أني أتعاطف وأشتغل مع ممثلين صغار وأعرف الجمهور السويدي عليهم، وأقول إنه هدول ممكن يكونوا بالمستقبل ممثلين مهمين، أنا ليش عم أعمل هيك وبحرق وقتي وأعصابي معكم؟ ماشي، خلونا نكمل الشغل. أنا اسمي طه، عمري 33 سنة. طلعت من سوريا على لبنان بنص 2013، وكنت بحالة نفسية سيئة كتير. ضليت شهور قاعد بغرفتي وما عم بطلع منها، لبين ما أخذوني رفقاتي لعند دكتور نفسي. هلأ الدكتور كان ظريف كتير، وقال لي إنه مشكلتي إنه حاسس بالذنب لأنه تركت بلدي بهذا الوقت الصعب، وقال لي إنه لازم أعمل شيء بلبنان مشان سوريا، لأنه هذا الشيء رح يساعدني إنه أتخلص من الشعور بالذنب. أنا اسمي ميرا، عمري 37 سنة. كان عمري 27 سنة وقت حبيت طوني. طوني شاب ظريف كتير وحلو، ارتبطنا وعشنا مع بعض. المشكلة الوحيدة اللي كانت بحياتنا هي وزني الزايد. طوني كان دائما يتمنى اني يكون نحيفة. هلأ بالبداية ما كان يحكي، بس بعدين ما عاد يقدر يخبي، وبلشت مشكلة الوزن الزايد توتر الجو بيناتنا. انفصلنا أكثر من مرة، وكل مرة نرجع فيها لبعض على أساس إنه هي آخر مرة. أول ما وصلت على لبنان اشتغلت مع رفقاتي بمخيم للاجئين السوريين، صرنا نعمل مسرح دمى للأطفال، وخلال سنتين فريقنا كبر وانشهر وصاروا كل الأهالي والأولاد يحبونا. طبعا هذا الكلام ما ناسب المنظمات الكبيرة يلي بدها تضل مسيطرة لحالها على كل شيء، وصاروا يضايقونا ويهددونا بالترحيل. لحتى بالفعل لقيت حالي مضطر إنه سافر واترك أولاد المخيم لحالهم. ما كان في عندي حل، هاجرت على السويد. كان صار عمري 34 سنة وصار عندي ولدين، ومع هيك مشكلتي مع طوني عم تصير أكبر، فما كان في حل قدامي غير إني أعمل عملية تصغير معدة. عملت العملية وصرت نحيفة، بس الآلام اللي كنت عم حس فيها بعد العملية كانت فظيعة لدرجة إنه ما كان فيني أتحمل بدون المورفين. والألم الأكبر كان إني ما كنت عم شوف أي تغيير بعلاقتنا أنا وطوني، لا بالعكس، صرنا عم نبعد عن بعض أكتر. يعني حياتي صارت ولادي وبس. الألم ما عم يخلص، المورفين عم يخلص. أول ما وصلت على السويد سكنت عند أختي، هي كانت ساكنة بمدينة اسمها بوروس. هي اجت قبلي بسنة لمشمل مع أولادها، عادت عندها تقريبا 3 شهور، وخلال هال3 شهور صابتني نفس الحالة اللي صابتني وقت طلعت من سوريا على لبنان. بس هالمرة كنت حاسة إنه أصعب، إنه مالي قدران أعمل شيء، وإحساس كبير بالندم. ندم لأنه تركت أولاد المخيم لحالهم. ضليت على هذا الحال لبين ما تعرفت على جيران اختي ميرا وتوني. هلا هن شخصين كتير لطيفين، بس مشكلتهم انه عندهم كلاب. بعديون. انا بخاف من الكلاب، فميرا اصرت انه انا لازم اصير احب الكلاب غصبا عني. تجيب الكلب لعندي وتمسك لي ايدي وتحطها على الكلب وتقول لي مسد عليه، شوف قديش حباب ما بيعض. هلا انا اكون خايف بس اخجل ورجيه انه انا مرعوب، فصير مسد عليه وابتسم مثل الأهبل وهي تكون مبسوطة. كان كتير شجاع. أنا بعرف إذا حدا عنده فوبيا من شي ممكن يصرخ أو يبكي، لا هو أبداً كان عم يمسح على الكلب وهو مبتسم. كتير حبيته لهالشاب، حسيته كتير قريب من القلب، وأكتر شي لفتني فيه هو إني بصدقه.
حسيت إنه هذا البني آدم ما ممكن يكذب عليك، ولهيك ما ممكن يخذلك، وقررت إنه طه رح يصير صديقي. هي كتير هلا هي كتير حبابة، يعني ساعدتني بكل شيء له علاقة بالوراق واللغة، وحسيت إنه هي بدها إيانا نكون رفقات. إيه وأنا بدي نكون رفقات، بس هي كان في عندها شيء غامض أنا ما أفهمه، حزن ما له تفسير. لما سألتها قالت لي إنه أولادها بعاد عنا بسبب وضعها الصحي، إنه السوسيال أخذ أولادها لأنه هي بتاخذ دواء له علاقة بالمزاجية والعصبية. فأنا قلت لحالي إيه والله ما حق تكون حزينة إذا هيك. يوم بعد يوم قويت صداقتنا، وعرضت علي ميرا إنه إجي أسكن عندهم لأنه هن بيتهم كبير. فأنا فكرت بالموضوع. هلأ أختي عندها 4 أولاد وبيتها غرفتين، إيه أنا لحالي كنت حاجز غرفة، فوافقت. لما انتقل عنا على البيت في شي تغير، وكأنه صار في حياة بالبيت. صرت آخده لطاها مشاوير، عرفته على المدينة وعلى الضيعة اللي جنب المدينة. يا هذا غزال، لك هي أول مرة بحياتي بشوف غزال. كنت حب شوف ردود فعله ودهشته على أشياء أنا أصلاً ما عاد انتبهت إنها موجودة. مزاجي بلش يتحسن، خلص من عندي الدواء ولأول مرة ما بحاول أحصل عليه. مر كم يوم وبلشت أحس إنه ما عاد فيني. من جهة كان لازم أتحمل كل هاد لأنه الدكتور رفض يكتب لي الوصفة، ومن جهة تانية ما كان بدي طه يعرف إني مدمنة. قررت ما أطلع من غرفتي. حاول طه يحاكيني، بطلت رد عليه. ما حد فهمت شيء، شو هالمرض وشو هالدواء وليش هيك ميرا عم تعمل؟ مر يوم كامل وهي قاعدة بغرفتها وما عم تطلع منها. تاني يوم الصبح فقت على الصريخة وهي عم تدق باب غرفتي وبتقلي طه سنيلا رينج أمبولانسن. طلبت سيارة الإسعاف، ولما طلعت بسيارة الإسعاف قالت لي بنبرة تهديد. دير بالك تخبرهم شو عم يصير معي. لا ما رح خبرهم. لا أنا ما خبرت حدا، بس صار واضح بالنسبة لإلي إنه في شيء غلط. ما كان في حل تاني قدامي. حكيت له كل شيء. أنا مدمنة على المورفين، ولهيك أنا محرومة من أولادي. كنت خايفة إنه يكرهني أو يضغط علي لوقف التعاطي، بس هو أبدا ما عمل شيء، ضل ساكت وعم يسمعني. هذا الشيء خلاني خاف أكتر. صرت فكر إني خسرته لطاها مثل ما خسرت أولادي. ما عرفت شو بدي أقول. لا زعلت عليها كتير، وحسيت إنه لازم أعمل شيء لحتى تساعدها فيه لميرا، بس بنفس الوقت كنت خايف إني أغلط وبدل ما ساعدها سبب لها أذى وضايقة. تلبكت وقررت ضل ساكت. الأيام عم تمر. طه تغير، بعده لطيف بس ما عاده مثل الأول. صار حذر كتير ويقعد أكتر الوقت بغرفته. بس بيوم ناداني لعنده. ميرا؟ كان بده يفرجيني على دمية هو عملها. قال لي إنه هيك كانوا يعملوا بمخيم للاجئين بلبنان. كانوا يعلموا الأطفال كيف يعملوا هي الدمى وكيف يعملوا مسرحيات من هي الدمى. اقترح إنه يعلمني. هلأ أنا حسيت الفكرة غريبة وما كتير كنت متحمسة، بس وافقت لأنه كان بدي أعمل أي شيء لحتى طه ما يكرهني أو يخاف مني. وأخيرا لقيت طريقة ساعدها فيها لميرا، وفعلا بلشت أعلمها. صارت تتعلم بسرعة كتير غريبة، وخلال أسبوع عملنا دميتين، ولد وبنت، سميناهم أهبل وجدبة. أنا أهبل وهي جدبة، وبلشنا نعمل مسرحية، وقررنا إنه تقدم هي المسرحية لأولادها لما تزورهم المرة الجاية. كنت شوي عم أغرق باللعبة وحبها أكتر، وكنت متفاجئة بطاها. هو لا بيكرهني ولا بيخاف مني. أهبل وجدبة كتير بيضحكوا. حبيتهم كتير وحبيت المسرحية. قرب موعد زيارتي للولاد وخلص المورفين وبلشت حالتي تسوء، وصرت قد ما فيي مثل إني منيحة لأنه كان بدي تكون المسرحية جاهزة وقت موعد الزيارة. بدون ما تخبرني حسيت من مزاجها إنه خلص المورفين، وإنها مالها منيحة، وإنه عم تخبي عليه شيء، وإنه كل اللي بدها إياه
هي إنه تكون المسرحية جاهزة وقت الزيارة. صرنا أنا وياها مثل عم يسابق الزمن، واتفقنا من دون ما تحكي إنه كتير مهم إنه تروح للزيارة الجاية بدون ما تكون متعاطية وتقدم المسرحية للأولاد. بس بلش مزاجها يصير أسوأ وأسوأ، وبلشت تصير عصبية، وكل ما كانت تقاوم كانت عصبيتها تزيد. قبل الزيارة بيومين ضلت قاعدة بغرفتها وما عم تطلع منها. دقيت عليها الباب ما فتحت، أصريت عليها الدق. ميرا! حل عني، مالك علاقة فيني. لازم نكمل تدريب على المسرحية. انقلع من هون، انقلع. هجمت علي وضربتني. هون حسيت إنه خلاص، أنا شو عم بعمل بحالي؟ أنا ليش عم بحط حالي دائما بهيك مواقف؟ إنه أنا بدل ما أكون عم بلش حياة جديدة وأبني مستقبلي، لك بدل ما أدير بالي على حالي لعوض كل اللي راح من عمري، قررت انتقل على ستوكهولم لعند رفقاتي. ثاني يوم الصبح أنا وعم حضر حالي لأترك بيتهم، بالوقت اللي هي كانت هديتي فاتت لعندي ولابسة دميتها بإيدها وعم تحكي بصوتها. يا أهبل، يا أهبل، عن جد أنت أهبل؟ ميرا شو بدك؟ أنا ما بدي شي، جدبة هي اللي بدها، بس رد عليها. شو بدك يا جدبي؟ لا تروح، خليك هون. ميرا بتحبك وهي بتعتذر كتير على اللي عملته امبارح. على فكرة أنت ما عم تعرفي تحركيها صح، وحركة الإيد مو ظابطة مع حركة الدم. ايه طبعا، ما في حدا يعلمني. أنا ما عاد فيني أعلمك أكثر. انت بتعرف وضعي منيح، وبتعرف اني وصلت للحظة ما كنت فيها بعقلي، ولا كنت قاصدة اني اضربك. بعرف، بس أنا تعبت. بس انا بحاجتك. أنت مالك بحاجتي، أنت بحاجة هذا السم اللي عم تتعاطيه. انت هيك عم تخذلني. يمكن، بس أنا ما عاد بدي أحط حالي بهالمواقف. يا بغزل حالي يا بغزل الناس اللي حوالي. انت اللي عملتيه معي امبارح بيشبه اللي صار معي بسوريا، وانا طلعت من سوريا غصبا عني، وبيشبه اللي صار معي بلبنان. كمان انا طلعت من لبنان غصبا عني، تركت لاولادي اللي شغلي معهم عطل حياتي معنا كمان غصبا عني، وهلا انا تاركك ورايح غصبا عني. الوقت عم يمر وانا علقان بدوامي، اخر حدا عم بقدر ساعده هو حالي. وانا طوني موجود، بحبك وبتحبيه، فيكم تساعدوا بعض. والمسرحية والأولاد. إذا ما قدرتي تعمليها لحالك فبلاها، ما إلا معنى. انت بتعرف شو عم تعمل؟ صار لي 6 سنين مفكر حالي بعرف شو عم بعمل. شوفي أنا وين، كل مالي عم بغرق أكتر وأكتر. انت قررت تعطيني أمل، وانت قررت تقتله. أناني يعني؟ لك يا ريتني أناني، كنت بطمن على حالي شوي. تركت بيتهم ورجعت على بيت أختي. كانت ميرا على طول تبعت لي مسجات إنه بداني أرجع لعندهم، وكانت تجي على بيت أختي تسأل عني إنه وينه طه؟ خليه يرجع. طبعا أنا ما رضيت إنه أرجع. انتقلت على ستوكهولم وبلشت أشتغل بمجال الغسيل والكوي، وبلشت أدرس لغة. يعني صارت حياتي عبارة عن لغة وشغل. يعني بديت أحس حالي إنه مستقر، وإنه ماشي بالطريق الصح. بعد فترة
الو، لك اهلين اختي، كيفك؟ شو؟ جاني خبر انه أميرة ماتت بسبب جرعة زايدة. هذا الحكي بعد شي 4 أو 5 شهور من تركي لبيتهم. هلا أنا زعلت عليها كتير لأنه هي ماتت وحيدة. كان جوزها عم بلش شغل صار فترة وعم بيقضي كل وقته برات البيت. بلشت الفكرة السوداء تسيطر علي. أنا لو كنت لسه موجود جنبها كنت أنقذت حياتها. إنه أنا بالفعل كنت أناني لما قررت إنه أتركها وأمشي. إنه هي كانت بدها توقف تعاطي بس كانت بدها حدا يساعدها ويوقف جنبها. هون رجعت لي نفس الحالة اللي صابتني وقت طلعت من سوريا على لبنان. نفس الحالة اللي صابتني وقت تركت أولاد المخيم لحالهم وهاجرت على السويد. مثل ما كل مرة دور على طريقة لكفر فيها عن ذنبي. بلشت حياتي بستوكهولم وأنا عم دور على طريقة لأتخلص فيها من الشعور بالذنب. يعطيكم العافية شباب، بكرة موعدنا بنفس الوقت. طه بلش حياته بستوكهولم وهو عم يدور على طريقة ليتخلص فيها من الإحساس بالذنب، بالوقت اللي كان اليأس عم يحفر بقلبه بعمق. اجته فرصة ليرجع للمسرح، اجته فرصة ليمثل، اجته فرصة ليحكي حكايته، اجته فرصة ليحب ولينحب، اجته فرصة ليعيش. بس في مخرج حوت كبير كتير وتمه كبير وبده يبلع كل شي. بلعه لطه وبلع حبيبته لطه وبلع أحلامهم. بس طه رح يرجع، رح يرجع لسبب واحد بس، لأنه طه لما بيحب للآخر، بيعطي للآخر. طه ما بيبيع حكايته. طه رح يرجع، وإذا ما رجع أنا ما رح كمل. رائع، لازم نضيفوا هذا المقطع للمسرحية. طه رح يرجع، وإذا ما رجع أنا ما رح كمل. الله معك، لا بدي إياكي ولا بدي طه. لحظة شوي، إذا القصة هيك أنا كمان ما رح كمل. نجوى، أصلاً أنا ماني حاسة إنه مرتاحة. كل شوي والتاني أنا أعطيتكم فرصة، يعني شو لازم نعمل مشان نحافظ على هيك فرصة؟ اي والله معك حق يا نجوى. شو قلت سيد وسيم؟ وانت كمان معك حق. يعني قصدي انه الشغل مع مخرج مثلك بالنسبة لممثلين جداد بهذا البلد هي فرصة. بس بالاخير طز. بشو؟ طز فيكوا بهالفرصة. ليش عم تعملوا هيك؟ شكلك أثرت فينا. الأمل اللي بيجي عن طريق اليأس يلي كنت عم تحكي عنه هي هيك. عم نترك لأنه في أمل. مخرج مثلك موجود لأنه ممثلين مثلنا موجودين. انتوا ما عم تفهموني. انا اكتر حدا وقف معكم وحاسس فيكم. هي جزاتي؟ هيك عم تعملوا فيني بعد كل شي عملته معكم؟ بعدين انتوا لازم تثقوا فيني. ما فينا نعمل فن اذا الممثلين ما وثقوا بالمخرج وسلموه حالهم. انتوا بس سلموني حالكم وقلكن علي اني اعملكم نجوم، ورح يصير معكم مصاري كتير وما عاد تحتاجوا لا مساعدات مكتب العمل ولا غيره. صدقوني. مو بس هيك،
هذا الشيء راح يساعدكم تاخذوا جنسية بوقت قصير. لك ما تروحوا، ما تروحوا. طه مشي لأنه جبان، لا تكونوا جبناء مثله. ما تمشوا، ما تمشوا. طيب روحوا، روحوا، رح ترجعوا، وإذا ما رجعتوا رح لاقي غيركم. برافو، يعطيكم العافية. بروفة بكرة بنفس الوقت. فينا نحكي شوي ببروفة اليوم؟ ما فينا نضل بالمسرح أكثر من هيك، لازم نطلع. بس لازم نحكي شوي، مو هيك؟ ما مهم الحكي، المهم هو الشغل. بصراحة أنا حكيت لجوزي عن نهاية المسرحية وقال لي إنه النهاية مطروقة، إنه هو شاف كتير مسرحيات بتنتهي إنه الممثلين بيعملوا ثورة على المخرج، وهاي ما عاد حدا عملها أصلاً. هو قال لك مطروقة ولا مبتذلة؟ يعني سؤال ذكي كتير، هي بتفرق كتير؟ أوف، طبعا بتفرق من الأرض للسماء. يعني هو قال لي مطروقة. بالحرف؟ ما بسل عليك ولا بحرف. يا إله العرش، مطروقة. تخيل والله هيك قال. سلمي لي عليه وقولي له على لساني يلعن اللي طرقه. الله معكم، شوفكم بكرة. باي باي. نورا، خليكي طالعين سوا، بوصلك بطريقي. لا معلش، عبالي اتمشى شوي. في شي؟ لا ابدا، ولا شيء، بس تعبانة جد، صدقني، مجرد اني تعبانة. تعب عادي، بس مو أكثر.